هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن. سبحان الله سبحان الله ما شاء الله. المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان سبحان الله عما يشركون. سبحان الله سبحان الله. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. سبحان الله سبحان الله. يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.